Décor penché نتاعنا حلقة اليوم يا جماعة، ال remise des prix نتاع ال festival de d'Étepes. و bien sûr كيف ما اي remise des prix فما les animateurs اللي باش يدخلوا، اللي هما سميرة وجويل. باش يدخلوا سميرة وجويل وباش يبداو يعيطوا للعباد بالواحد بالواحد pour remettre des prix. اما باش يعيطوا قبل كل شيء باش يعيطوا قبل كل شيء ال speedy، اللي هو باش يكون الانسان اللي باش يوصل les invités لل pupitre. Donc باش يدخل speedy. يشو speedy باش يقعد بحذا جويل وسميره في ال pupitre، على خاطر هو باش يكون بحذاهم. من بعد كي يدخل invité باش يمشي يجيبه. ما تشدش في الوحدة، اجي هوني تغشش هكا طلع normal. يبدا speech نتاع les animateurs. نرحبوا بكم اليوم في مهرجان d'Étepes d'or. Welcome everyone to Golden d'Étepes. اليوم باش نكرموا الناس اللي خدمت في السينما. Today we're going to bring people that worked in cinema. وتعبوا. And they got tired. واشقاو. وشنية؟ اشقاو. More tired, more tired. They got more tired. وخدموا على رواحهم وعطاونا احلى افلام في المهرجان هذا. And they worked really hard and gave us the best films for festival. الو. Hello. لا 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 والله هاني جاي، هاني جاي. I'm coming, don't worry. لا كان هذاك مش للعباد. This is not for other people. اسمع. Listen to me. انت listen to me، ما عادش تعاود الكلام اللي نقول فيه، قاعدة نتكلم مع راجلي. اي هاني I'm talking to my husband, don't repeat this. نبداو تو نرحبوا بالناس اللي باش تتكرم اليوم. باش يرحبوا باول واحد اللي هو le réalisateur اللي باش يكرموه في d'Étepes festival على الفيلم استنيتك وما جيتش. ال réalisateur هذايا امين الامام. Speedy باش يمشي يستقبلوا. نرحبوا مع بعضنا بالمخرج باش يمشي يستقبلوا الشاب. Welcome director. يا هلا يا هلا، مرحبا بك في تونس. يا ولدي تونسي ماهوش من الخليج. على الفيلم نتاعو استنيتك وما جيتش. يوصلوا Speedy لل pupitre. I waited for you and you didn't come. Great movie. تفضل تفضل يا طاح المخرج ونحبوه يقوم ان شاء الله يقوم لاباس. اسعافات اوليه للمخرج امين. امين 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 امين. يلقي امين الامام ال réalisateur هذا نتاع الفيلم استنيتك وما جيتش، يلقي الكلمة على التكريم. مرحبا بكم. انا نحب بالمناسبة هذه نحب نكرم انا وحدي الفيلم نتاعي استنيتك وما جيتش. الفيلم نتاعي اللي من عام 71 تمثل فيه كان وحده برك وانا المخرج، وفرحان بالحاجة ذي اللي انا جيت وربحت. يرجع امين لبلاصتو، يرجع ال réalisateur امين لبلاصتو. باش نتفضل. Please sit down director. Your time is over. تفضل تفضل. ايوه بسرعة بسرعة بسرعة. شكرا شكرا. ويستقبلوا توا les animateurs نتاعنا، يستقبلوا جميلة محاسن. جميلة محاسن باش يكرموها على ممثلة القرن في الفيلم استنيتك وما جيتش. نستقبلوا الممثلة اسمها جميلة محاسن. We welcome the actress جميلة محاسن على الدور نتاعها في فيلم استنيتك وما جيتش. جميلة محاسن. برافو. تفضل بحذايا، تفضل بحذايا. تفضل تفضل. نستنى فيك. تفضل تفضل. استنيتك وما جيتش. تفضل. جيت هاني جيت هاني جيت. تلقي جميلة مع حسن الكلمة للتكريم. ما تتصوروش قداش نتصوروا؟ ليه ما تتصوروش ما تتصوروش خاطر انا عندي اكثر من 30 سنة نصور. قداش عمرك مدام؟ On ne demande pas l'âge à une femme à son âge حاسين. توقعت. donc انا فرحانة برشا على خاطر كانت فرصة اتاحت ليا من عند المخرج العظيم الشاب. الامام الشاب مش برشا ديما الشاب حتى عمره 70 الشاب مخرج الشاب. كانت merci beaucoup على خاطر كان صعيب. نجم سامحني قصيت عليك، نجم نفسر لهم اللي الفيلم شنو مثلت بالضبط. على فكرة مثلت كل فيلم يقعد 12 ساعة من اول دقيقة لاخر دقيقة. وين فيه؟ هي تجري والحاكم يجري وراها. برافو برافو برافو. تفضل مدام جميلة محاسن، ارجع لبلاصتك تفضل. لا بس تفضل تفضل توا. تمشي جميلة مع حسن لبقعتها. تفضل بسرعة سريعة. We would like you to leave. تمشي جميلة مع حسن rapidement بلاصتها. يدخلوا ال réalisateur اللبناني الكبير المعروف توني دخيلك اللي هو توفيق للتكريم. نحبوا نرحبوا We want to welcome توفيق بالمخرج اللبناني دخيلك. We want to welcome the Lebanese director. نورت تونس، نورت المهرجان. You have flowered us. نورت الدنيا الكل. You flowered the whole world. Flowered نورت. يعطيك. يلقي توني دخيلك الكلمة للتكريم. يعني شو بيلكم التوانسة هيك مهرجان واحنا وانت في بلدك يعني الثاني. اكيد هي يعني برافو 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 برافو. أكيد، ويعني هي في الحقيقة لبنان هي بلد السينما، بس يعني لا حتى تونس ما عندك مريض فيها. لا من فضلك. هو يعني هاي ما يعرفش. ما يعرف في الحقيقة ما يعرف. اللي بدي أقوله أنه هالمخرج هاي هو أخذ الفكرة تبعنا وسواها فيلم لاحق عليك وما سامحني. اهلا وسهلا اهلا اهلا. هنا عندنا شوية مشادات كلامية. نحبوا نلطفوا الاجواء بين لبنان وتونس. نلطفوا الاجواء. الفيلم نتاعك انت سامحني. اكيد انتوا اخذتوا الفكرة يعني وبس بدلتوا العنوان. تعرف الفيلم نتاعك قداش عندي نصور فيه؟ تعرف قداش عندي انا نصور فيه؟ قد ايه عمري انا؟ قد ايه يعني؟ من قبل ما نتولد نصور فيه انا. الحقيقة المخرج اللبناني تحكيلي على فيلم لبناني وعلى واحد نتاعك يعني. صحيح. تفضل ارجع لبلاصتك. تفضل شكرا. يجي يخمم ال réalisateur امين ومن بعد يقول ما نحبش نخلي فكرة خايبة على تونس قدام البرانيين، donc يقعد على روحه ويوسع باله توني دخيلك ويمشي يرجع لبلاصته. تفضل استاذ توني تفضل. يعاون روحك ما يعاون حد هوني. تفضل. Thank you. شوف المشية اللبنانية الأصيلة. هما هكاكا يدخل الممثل التونسي المعروف سميح باش يلقي كلمة شكر لتونس ويحكي على الحب نتاعو لتونس برشا حس اللي هو كحلوشة. نستقبلوا مع بعضنا. كحلوشة يطلع فوق باش يتكرم. ممثل هايل. ترجم يا وليدي على جايبتك. الممثل اللي يحب بلاده برشا، يحب تونس برشا. He loves Tunis so much. مشرف تونس في كل بلاصة. تونس نحبها برشا. الممثل كحلوشه يقول كلمتين على تونس. تفضل استاذ كحلوشه، تنجم تقفوني بين فضاء وهواء لو سمحت. لا تنجم، انت خارق للعادة وتعمل في كل شيء، donc تنجم تقفوني. سايب روحك جملة واحدة. سايب يدي وقول كلمتين على تونس. الناس تعرف قداش انت راجل خارق العادة. اي تفضل. تنجم تقول كلمتك توا. نقول كلمتي. يحيى تونس. يحيى تونس. يحيى السينما. تونسيا. تفضل. كل اللي تحب. هل شكرا شكرا شكرا. يرجع الممثل. حل الباب. تفضل تفضل تفضل. ايوه مرحبا مرحبا. صبرت هما يحكيوا كيكة، ونشوفوا الفنانة زينب عندك شعندي اللي هي مصطفى تدخل وتبدا تزغرت وتغني في النشيد الوطني وتاخذ الكلمة من عند سمير. شنو هذا؟ شنو هذا؟ What is this happening? شنو يا مدام؟ يا مدام انا وراريه مدام الحمام غادي. What are you doing here? عندكم حمام عروسه؟ انا ما يعريني كان ولد بلادي. اي برا الولد بلادك عايش بنتي احنا. Go to your country please. نحب نقول حاجة للسينما التونسية. انت معنا في السينما. تفضل مدام، تفضل مدام. Welcome. تفضل. انا ما تعريني كان بنت بلادي. نعريك علاش لا؟ تفضل. نحب نقول حاجة للسينما التونسية. قولها. يزيونا من تت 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 تت. ميرسي. توا بعد ال remise des prix هذايا نتاع DTEP d'or باش تتلم l'équipe كاملة مقابله DTEP d'or وباش يعملوا السيلفي نتاع ال remise des prix نتاع DTEP d'or وباش نعملوا معاهم انا السيلفي. اعطيني تليفون، اعطيني تليفون. تتلم l'équipe كاملة لهنا في الوسط. اعطيني تليفون، اعطيني تليفون. l'équipe كاملة لهنا تتلم في الوسط باش نعملوا السيلفي نتاع DTEP d'or. OK. ايشا من غير ما نلصقوا الحيط برشا. لا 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 لا. نحب يكمل. نتلموا l'équipe الكل هنا في الوسط. حاجة تفرح. كنا نتلموا في الوسط ونقعدوا في الوسط. شدوا معاكم. Attends. Oui. نجمة. برافو والله صحيح. أوه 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 أوه. كملوا اخر سيلفي يا جماعة. وهكا نكونوا كملنا، وهكا نكونوا كملنا remise des prix تاع DTEP d'or والحلقة تاع نهار الاحد. فهمك في حد. اليوم كان معانا سبيدي، كانت معانا سميرة مجنون، أمين الإمام، توفيق العايب، مصطفى كحلوشة، جوال. هذه كانت التشكيلة نتاع حلقة هذه نتاع نهار الأحد. ما يهمك في حد، ونتقابلوا إن شاء الله نهار الأحد الجاي. ميرسي.